الشيخ الألباني، أليس كذلك؟ كيف مدحنا الشيخ الألباني؟ مدحه العلماء ابن باز وابن عثيمين والفوزان وفلان وفلان، وأثنوا عليه خيرا، أليس كذلك؟ ها كتبه، هذه أفكاره، هذه سلسلته الصحيحة، ما شاء الله، ينقل ونراجع نحن، والله إني أراجعها. حتى قال شيخ الحماد الأنصاري رحمه الله: الذي ليس في بيته من كتب الألباني شيء مسكين ضعيف الحديث، لأنه جاء صلح وجدد وبين ونظم، أليس كذلك؟ الآن وقت إيش هذا الكمبيوتر والأشياء، أليس كذلك؟ صح الأوائل كانوا يعني من حافظتهم وكذا، كيف ألفوا هذه، أليس كذلك؟ من حافظتهم من ذاكرتهم وكذا وكذا، لكن هذا جاء وفعلا كان حافظ. لا إله إلا الله. يقف يجلس في المكتبة الظاهرية، كانت فيها كتب عظيمة، مكتبة الظاهرية في دمشق، سمعتم بها؟ الله أكبر، مكتبة عظيمة في دمشق، مخطوطات، لأنه كان قديم، تو المطبوعات ظهرت. يجلس 16 ساعة لوجه الله، ما عنده راتب، ما أحد يقول له تعال. أنا أهل المكتبة أعطوه مفتاح حق المكتبة، أول من يأتي يفتح المكتبة ويدخل في الكتب ويعيش بين الكتب، وآخر من يخرج. الله أكبر. مرة جلس 2 ساعة على الكرسي واقف على السلم، أليس كذلك ولا لا؟ 2 ساعة وهو جالس على السلم، لأنه شغله حديث وشغله إسناده، ويأخذ الكتاب ويأخذ الكتاب 2 ساعة. تصور واحد يقف 2 ساعة على سلم، تعرف السلم؟ الله أكبر. جلد ولا مو جلد؟ من أعطاه؟ الرب أعطاه، الرب يعطيه، والله يعطي الرب، الذي يطلب يعطيه الرب بصدق وإخلاص. لا إله إلا الله. اللهم ثبتنا، والله ندعو له بالرحمة، وإن شاء الله نراه في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء. لا